السلام عليكم. اليوم غنشرح لكم الطريقة ديال crash في ال Linebet. انا نخلي لكم code promo اللي هو M2025، انا نكتبو نخلي لكم هو اسفل الفيديو. شوف دابا الطيارة فين وصلت. المهم نرجعوا، اللي ما مشتركش معنا في القناة على التليجرام راه تنحطوا فيها توقعات يوميا يشترك. ها هي توقعات كره القدم، غير كتبوها في ال recherche غطلع لكم بهاد الصوره، وانا نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو. المهم ما عليناش، نرجعوا للعبة ديال crash. غنميزيو 500 درهم. مشات هادي تتفوت هادي. بالنسبة للاخوان ما تخليوش تفوت 2 دراهم، ميزيو 500 درهم. الا فاتت 2 دراهم تتولي risque. ديما نلعب على 2 دراهم، وتا الا مشات من الاولى ثاني راه نضربوها ب1000 درهم. ها هي غادا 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 غادا، 2 دراهم جات، 2 دراهم نيشان. دابا نلعبو ب1000 درهم، نخليوها تفوت 2 دراهم، 2 ديال الدراهم نخرجو بحالنا. ولا طرطقات ب2 دراهم نيشان هنا نخرج. ها هي شاطتنا واحد 700 درهم. دابا نعاودو 500 درهم. اللي مشترك معنا في ال Linebet ودار code promo ديالنا، الا كان عنده اي مشكل يتواصل معايا، مرحبا نفكلو المشكل، اي مشكل. 2 دراهم نخرج بحالي. هاي دابا غير دابا راه شي 1000 درهم و شي 1200 درهم، وشوف فين طلعات. ولكن ما تطمعوش بزاف الخوت. المهم اللي ما مشتركش معنا في تيليجرام يشترك، مرحبا به. ها تنحطو التوقعات مجانا الخوت.